ايام البيضه الجايه يا حاج فهد. ايام ده ايام سودة. الله بركات. اهلا. ازي حالك حاج غريب؟ عامل ايه يا اخويا؟ عامل ايه؟ ازي حالك؟ عز من قاعد عاش من شاف. عامل ايه يا حاج فهد؟ ازي اخبارك؟ عامل ايه؟ اهلا. ازيك يا احمد؟ عامل ايه؟ تعال يا حبيبي. عامل ايه؟ تعال. ايه يا عم يعني مش باين يا انا اعمل ايه يا حاج فهد؟ ايه يا اخو مش باين؟ مشاغل والله في الشغل يا حاج فهد. الله يعينك يا رب. والله الله يعينك يا رب. ايه الاخبار؟ الحمد لله والله تمام. كل عيال عاملين ايه؟ والله زي الفل والله. لينا طلب عندك يا حاج فهد. امورني. طالبين القرب. تعال اقعد على حجري. قربي اكتر عن كلمه انت قاعد رجلك في رجلها. ما تحضر يا عم. قربي يا عم ما تتكلم عادل يا عم. طالبين بنتك ان شاء الله لاحمد ابني. بنتي انا؟ هاي. وعارفها؟ يا ابني والله انا مش هلاقي احسن منكم عشان اناسبه وبعدين ابوك ده شيء عشره عمري. الله يخليك والله. عارف. لا يا حاج تحت امرك حاضر. بعض المهم احنا طالبين القرب منك بنتك لاحمد. ماشي يا عم وانا شور اخوالها وعمامها وعلى الله كون. بس انا ليا طلب صغير قد كده. خير ان شاء الله. البت ما تكونش تخينه بس. ايه ما تكونش تخينه يعني؟ يعني ما يكونش وزنها تقيل. وزنها تقيل؟ اي ما يكونش وزنها تقيل. انا مش فاهمك انت تقصد ايه بالظبط، وضح شويه يا حاج غريب. يعني بنتك كم كيلو كده؟ كم كيلو؟ اي. انت جاي تشتري عيد لجاموس ولا جاي انت جاي تاخد بهيمه ولا جاي تاخد جواز يا عم؟ ما انت ديك شايف يا حاج فاهم. شايف ايه؟ كيلو اللحم ب 250 والفراخ انت هتاخدها وزن ولا ايه؟ ب 5 جنيه. ايوه لا هي ما انا مش عاوز واحده تيجي تخرب بيتنا غليظه تاكل كتير يا حاج فهد. انت عايز واحده تيجي تاكل كتير. لا عطم انت عايز في حدود كام كيلو طيب؟ يعني 40 45 40 45 ما تزيدش على 45 كيلو هي عشان ما تاكلش كتير يا حاج فهد. يعني شايف يعني ايه مثلا انت عايز 45 كيلو. أيوة. البت لو طلعت 47 يعني اقطع منها 2 كيلو احطهم في الثلاجه انا ولا اعمل ايه يعني؟ يابا ما تلزمناش يابا خليها لك. ما تلزمناش؟ اي ما تحضر يا حاج محمد الكلام ده. يا حاج كلام ما يخشش في الدماغ. انا قلت ايه يا حاج فهد؟ ما اقول له عيب الكلام ده. يا ابن عيب ايه يا ابن الكلب رحنا بالعين. عند 300 واحد عيب يزعطونا إيه؟ بره ويضربونا بالمراكيب. ده يا ابني ده اللي زي ابوك ما يضربش بالمركوب، اللي زي ابوك ياخد بالشبشب على حالكم. 40 ايه و50 كيلو انت ايش تشتروا بهايم؟ بايم ايه يا ابني انا جاي لبيتك يا حاج يا عم ما عنديش بيت للجواز يا عم، خد ابوك وغور يا عم. يا حاج فهم طول بالك انت مش على يا طول دي كده النيلة. معايا كده. يا احمد دقيقه يا ابني. يا احمد يا احمد يا ابني على الطلاق ما خدت ابوك ومشيت لاقتله. واحد اللي يا حاج قوم على حيلك يا حاج واحد اللي ده يبقى يا عم، قوم على حيلك. هيبقى يبقى ممكن بعد ناس نزل. طب قوم على حيلك يا عم، ده انا حالب بالطلاق ما عنديش بنات. قوم على حيلك. وانا على الطلاق معاه زميلي يا اخي هو وعليك وعلى لمتكم الوسخه. ناس وسخه طول عمرها، حتى في الجواز المعفن داير يدور بالكيلو. طب لما مش قادر تجوز يا اخي يا وسخ، لما انت مش قادر توكلها اتجوز ليه؟ خد ابنك واقعد في البيت اجي. هات راعك يا حاج فهم هجوزها لك جيزه حلوان. يا ليه وانا عم ادلل عليها ولا انت رخ؟ قوم يا عم ما عنديش بنات للجواز. الناس تخصنا من بعض يا حاج فهم. روح اتكل على الله يا محمد. هجوزها لك جيزه حلوان. روح اتكل على الله يا حاج محمد. لسه جاي لي واد مستشار على كيف. روح يا حاج محمد اتكل على الله. روح يا حاج محمد اتكل على الله. مخ ترلل ليه؟ وعليكم بلد وسخه. الواحد عايز يتجوز وعايز العريس اللي يدفع له وعايز العروسه اللي تدفع له المهر. يا بلد وسخه. الله يخرب بيوتكم. عايز قال 45 كيلو جاه. يبقى روح ياد لواحد جزار ياد يقطع لك منها ياد حتتين.